أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم إكرام فارس. اليوم جولة في سوبر ميركادو ميركادونا. كما كتشوفوا معايا هنايا غادي نوريو لك برودويات ديال كريمة ديال الوجه، ديال اليدين، ديال الرجلين، ديال كل شيء. خليكم مع الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الاثمنه ولمن كيصلحوا هاد البرودويات. هادوما التقيشرات اللي كيعدلوا بالرجلين، كيرطبوهم وكيقشروهم كيرجعوهم غزلان. وهنايا غادي نجوزو للكريمه ديال الرجلين حتى هادي مزيونه، 10 اورو. كدهنها في رجلك وكتخليها واحد 10 دقائق وكتبقى تعمل بحال الماسك في رجلك، كيرجعوا رطيطبين ما شاء الله. هادي anti manchas، يعني كريمة ديال اليدين manos كما كتشوفوا، ديال القيله 30 اورو. وكاينه هادي اورو ديال aloe vera. كما كتعرفوا دابا هاد برودويات ديال ميركادونا عاملين ضجه في المغرب، كيبيعوهم باغلى ثمن. الصراحة بزاف بزاف زادوا فيه، يعني كيتباعوا بزاف. تطوان، ناظور، المهم برودويات ديال سبته ديال ميركادونا كلشي كاينه في المغرب، ولكن باغلى ثمن. وهنايا كاينه هادية حتى هي اليدين، وكاينه هادي aloe vera فيها ثلاثة الماركات كما كتشوفوا، فيها ثلاثة الماركات ديال كريمات ديال اليدين وكذلك ديال الرجلين. وهذه عاود جيت نهضر لكم على هاد الكريمة، هذه هي غزاله كتحمق، كدهنها في الجسم ديالك كامل فيه الحبيبات، كتبقى دهنها وكتعطي النسمه للحم، فيها نسيمة وفيها الترطيب. كتعمل 3.10 اورو كما كتشوفوا الاثمنه ديالها، ولكن في المغرب زادوا فيه بزاف. وهنايا هاد الزيت حتى هي ديال aloe vera، مزيون هاد الزيت هذا. بغيتو تعملوها للشعر، بغيتو تعملوها للجسم ديالكم، اللي كتحيد بالصيرة الزغاب الدهان موراها، صراحة مزيونين. وهذا كيعدلوها للشفرين، زعما كيكبر الشفرين. انا ما قيستش هذا 4.80 اورو. بالنسبة للشفرين كتعمل 3 اورو. هذه ال rosa mosqueta هذه مزيونة صالحة للوجه، 100% naturel. قالك كتزول التجاعيد ولا كاين شي manchas قدامين حتى كتزولهم. وهنايا جوزنا الكولونيات كما كتعرفوا دابا الصيف تبارك الله ما شاء الله السخانه. تا هادو عندها ديال العرق حاشاكم مزيونين، يعجبوني برودويات ديال ميركادونا. انا كنستعمل حتى هادية مزيونه فيها شي نسمه مجهده، حتى هادي كنعدلها المزيل العرق. وكاين بزاف لكم الاختيار، كل واحد وشنو كيعمل. بالنسبة لهادي Dove هادي 2 اورو، زعما نقصوا لها واحد شوية. ونقوز نهضر لكم حتى هاد الكريمة هادية 70 اورو، حتى هي ديال مزيل العرق، كتخليك شي زعما تعرق، ولكن العرق ملي كيكون سخانه عتعرق عتعرق. صافي هادو برودويات كاملين ديال الجهة ديال العرق. وهاد خيل هذا ديال اللي كيتوضاو به، الصراحة هذا اللي عمل ضجه في المغرب، ولكن بالاثمنه غالية بزاف بزاف بزاف. سقسيو شوفوا الفرق اللي في المغرب وشوفوا الفرق اللي هنايا. كاين فيه جوج ديال الماركات، كاين هاد الزرق وكاين هاد كرونه. الزرق غالي شوية وهذا رخيص. وبالنسبة كاين حتى الطويطات ديالهم. تمسح بهم حاشاكم. وبالنسبة للهديه تعملها bolso ديالكم ولا طالعين في الطياره، خفيفه، هي الثمن ديالها اورو. وهنايا غادي نقول لكم مع السلامة الى الفيديو القادم ان شاء الله.